فيديو النهارده فيديو مهم جدا، ازاي تطلع من الخنقه اللي انت فيها. عايز اقولك النهارده بيجي عليك وقت في حياتك بيجي لك شويه هزائم كده. ان الهزيمه المؤقته ليست الفشل الدائم. انا كعبد الله النهارده لما بيجي عليا وقت كده بحس ان انا باخد بعض القرارات الغلط، بعمل ايه بقى؟ باجي في مكان هادي زي ده كده واقعد مع نفسي. بص انا قاعد فين؟ مع الميه يا باشا، مع شويه الزرع والجمال دولت، وبعد صلاه الفجر كمان دي حاجه حلوه. تسمع صوت العصافير وصوت الكروان بقى، صوت بص اصوات جميله، وقاعد مع نفسي. مفيش حاجه بتدوشني ولا في حاجه بتشتتني، ولا بفتح نت ولا بعد السوشيال ميديا ولا بعمل اي حاجه، لا بقعد مع نفسي. انا النهارده حاسس ان انا طالع من بؤره مشاكل، طالع من شويه مشاكل. اعمل ايه؟ اقعد مع نفسي اشوف انا كنت سبب، او القرارات اللي انا خدتها دي كانت قرارات غلط ولا لا. بقعد من الاخر بفلتر نفسي. انت النهارده نفس النظام، لما تحس نفسك مش بتتقدم لقدام، او انت حاسس نفسك عمال تاخد قرارات غلط كتير من الصح ومن الشطاره، اقعد في اي مكان انت بتحبه، بتحس ان انت بتقعد تفكر صح، او من الاخر بتجيب صفايه كده وبتفلتر افكارك وتشوف الافكار الصح من الافكار الغلط. الافكار الغلط اللي انا خدتها في حياتي في الموضوع اللي فات ده ابتدي اتجنبها واشوف ايه الحل البديل وايه الصح بتاعها. النهارده عايز اقول لك لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. انت النهارده وقعت في حفره، يعني ما تقعش فيها تاني، تجنبها، شوف بقى الحل البديل ايه او الاصح ايه. فانا النهارده جاي عايز اقول لك ان انا صليت الفجر الحمد لله، وبعد ما صليت رحت شارب واحد قصب كده يروق الدماغ، ورحت نازل اتمشيت كده على البحر في حته اسمها العيون. العيون دي في القناطر الخيريه، يعني عايز اقول لكم انا بحب المكان ده جدا. المهم بقعد كده على البحر واقعد مع نفسي. اول حاجه معايا سبحتي، من اول لما بطلع من البيت لحد هنا معايا السبحه بتاعتي، بقعد اذكر ربنا عز وجل. بعد كده باجي اقعد مع نفسي زي ما انتم شايفين كده في المكان الجميل ده، واقعد بقى ايه يا عم عبد الله، باخد ودي مع نفسي. ايه الدنيا، انت الموضوع اللي انت كنت فيه ده فيه شويه مشاكل، ليه؟ انت السبب ولا المكان ده هو السبب، او الشخص ده هو السبب، او المشروع اللي انا عايز اعمله دوت باظ مني ليه؟ هل انا كنت غلطان في اتخاذ القرار، او انا استعجلت عليه، او انا كنت مخطئ في حاجه، او انا ما عملتش نظام لنفسي، او واقعد اشوف، امسك كل حاجه كده واحده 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 واحده. النهارده انا مش بقولك تجلد الذات، لا، انت بتقعد معاها، بتاخد وتدي مع نفسك، تشوف الصح فين والغلط فين. وزي ما قلت لك ان الهزيمه المؤقته، انا النهارده في هزيمه مؤقته طبيعي، ليست فشل دائم. انا مش هفضل فاشل طول عمري، لا لا لا. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. طبيعي ان انا اغلط، طبيعي ان انا افشل. النهارده المعرفه قوه دي، انا بقعد مع نفسي اعرف بقى انا كنت صح ولا غلط وايه السبب. الفيديو ده مهم جدا والله في حياتك. النهارده اللي انا عايز اقوله لك، لو انت حاسس ان انت عندك شويه مشاكل او بتاخد شويه قرارات غلط، اقعد في مكان هادي، اقعد في البحر، اقعد على البحر، اقعد في جنينه، اقعد في كافيتيريا كده مع نفسك في الركن كده على جنب مع كوبايه القهوه، وحط السماعات في ودنك، شغل شويه قران، واقعد وشوف انت ايه الغلط اللي انت عملته، او ايه المكان دوت ايه الغلط فيه من الاشخاص بقى او من اي حاجه في حياتك. اقعد وفلتر نفسك. والحياه جميله جدا عايز اقول لك، ولا مستاهله اي حاجه، وطبيعي ان احنا نغلط. دنيا يا صاحبي. بتمنى لكم الخير وبتمنى لكم الافضل، ودايما ما تنسونيش ان ربنا يكرمني ويصلح حالي، وانتوا كمان ربنا يكرمكم ويصلح حالكم. وزي ما قلت لك الغرض من قناتي اسمع واشتغل في ارض الواقع. لو انت متضايق دلوقتي او مخنوق، انزل اقعد في مكان هادي وفكر وشوف الصح من الغلط، وشوف القرار الصح من الغلط. والله هتطلع بافكار عظيمه لا تتخيلها. بحبكم في الله والله. بتمنى منك لو انت لسه موجود دلوقتي تنزل تعمل لايك وتكتب تعليق حلو وتشترك في القناه عشان يوصلك كل جديد. سلام.